السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر في فيديو جديد في وحدة لا كونتابيلتي جينيرال. اليوم غنهضروا على واحد نوسيون لي تري امبورطون اللي هو لو بيلون. هو واحد دوكيمون ولا ايتا دو سينتيز كي ريبريزونت بطبيعة الحال لا سيتياسيون دو باتريمون دو لونتربريز. هو واحد لو بيلون هو واحد دوكيمون كونطابل كي بريزون ليماج فيديل ديال لونتربريز في واحد لو مومون دوني. بريزونطاسيون ديالو كتكون نورمالمون بحال هكا، يعني غير شيما. حنا غنشوفو هاد البريزونطاسيون شنو فيها. نورمالمون لو بيلون الى ديفيزي سور دو كولون ديال لاكتيف كيكون فيه لي زومبلوا، يعني الحوايج اللي غادي نستعملهم انا امبلوا دي فون، يعني لي فون ديالي فاش غنستعملهم، شنو الحوايج اللي غنشري، لي بيان تو سكي ماتيريال، لي كريونس يعني فاش كنسالي كليون ديالي الى اخره، ديسپونيبيليتي الفلوس واجدين. من بعد كاين الباسيف ديالي هما سو سون دي ريسورس ولا لوريجين ديال لي فون، يعني منين جاو لي هاد لي زومبلوا غيجيو لي بطبيعة الحال ابارتير من هاد لي ريسورس الا كانوا عندي. لي ريسورس سو يكونوا دي كابيتال بروبر ديالي، سو يكونوا سو فورم دي ديت يعني ماشي ديالي. الوغ بالنسبه لو بيلون اي ليتا دو سانتيز كيتسمى ايتا دو سانتيز كي دون اون فوتوغرافي ولا ايماج دو لا سيتياسيون دي باتريمون دو لونتربريز ا ان مومون دوني. يعني انطلاقا من هاد لو بيلون كيعطيني شنو كتملك لونتربريز، شنو هما الممتلكات اللي عندها في واحد لو مومون دوني. وهذه بطبيعة الحال هي غير شيما ماشي غير ستركتور ديالو، اما هو راه ديفيزي سور 5 كلاس غنشوفوهم. والمبدا الاساسي اللي كتركز عليه هو لو توتال داكتيف كيساوي توتال باسيف، يعني داكشي اللي عندي في لاكتيف منين جا بطبيعة الحال جا من لو باسيف. الوغ خصو يكون ليغاليتي، ولا ما كانتش ليغاليتي كنديرو ليغاليتي بالريزولتا. غنشوفو هادشي كامل ان شاء الله. دونك باش نفهمو اول حاجه النوسيون ديال باتريمون ونديروه في واحد البيلون ونقسموه على 5 ديال الحوايج: لي بيان، لي كريونس، disponibilité, les capitaux propres, les dettes. Il vous demande de classer les éléments du patrimoine de l'entreprise Brahim en ressources et emplois. Présenter le bilan de l'entreprise Brahim. Nous avons déjà dès que l'exercice fait, c'est l'entreprise Brahim. Ou déjà, ou les biens, les créances, les disponibilités, ou les capitaux propres, ou les dettes. حيت كنا كنقسموا غير patrimoine قسمنا على هاد الحوايج. دابا هاد الثلاثه هما اللي كيكونوا في لاكتيف: لي بيان، لي كريونس، و disponibilité. وهاد الجوج اللي هما لي كابيتال بروبر لي ديت هما اللي كيكونوا في الباسيف. يعني هادو سو سون دي ريسورس وهادو سو سون دي زومبلوا. لي زومبلوا لوريجين ديالهم بطبيعة الحال هو لي ريسورس. الوغ ها نتوما غتشوفوا ها هما شفتيهم: لي بيان، لي كريونس، و disponibilité. وهنايا الباتريمون نت و لي ديت هما اللي كيكونوا في الباسيف. وبطبيعة الحال توتال داكتيف خصو يكون كيساوي توتال باسيف. من بعد هادي ستركتور سامبليفي نورماليزي ديال لو بيلون كونطابل فيه 5 ديال لي كلاس. كلاس رقم 1 فينونسمون بيرمانون، كلاس رقم 2 اكتيف ايموبيليزي، كلاس رقم 3 اكتيف سيركيلون، كلاس رقم 4 باسيف سيركيلون، كلاس رقم 5 تريزوري اكتيف، كلاس رقم 5 حتى هويا تريزوري باسيف. اذا الترتيب ديالهم سو فورم شيفر 5: 1 2 3 4 اي 5. هادو بجوج 5 صافي. هادو هما لي كلاس 5 ديال لي كلاس. منين كتعرفوا على هاد لي كلاس كنشوفوهم في لو بلون كونطابل. غادي نخصص واحد الحلقه ولا واحد الفيديو نشرح لي ديتاي غير ديال لو بلون كونطابل، عفوا ديال لو بلون كونطابل. الوغ نبداو بالاكتيف ايموبيليزي. قلنا عندنا 5 ديال لي كلاس. غنبداو دابا هنا نبداو بكلاس 2. نورمالمون خصنا نبداو بكلاس 1 حيت ديما انا فاش كنبغي نفكر نكري اونتربريز اول حاجه كنبغي نديرها هو كنفكر ملي غنجيب لي ريسورس، يعني ملي غنجيب ديك راس المال. داكشي علاش كنبدا بالفينونسمون بيرمانون. المهم ما كيهمناش اللي كيهمنا غنبداو حنا بلاكتيف ايموبيليزي. دابا عندنا شوف غادي نرجع، قلنا 5 ديال لي كلاس، واحد وهذا رقم 2. دابا غنبداو بجوج لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي هما سون يعني واحد الكلاس اللي فيه لي زيموبيليزاسيون ديستيني ا ريست امبلويي دون زين ولا دون لونتربريز pendant une durée supérieure à 1 an. يعني هو واحد الكلاس اللي كيكونوا فيه لي زيموبيليزاسيون اللي كنحاول يفوتوا عندي اكثر من عام.
وهاد لاكتيف ايموبيليزي كيتقسم 4 ديال الانواع. كاين لي زيموبيليزاسيون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. الوغ هذا هو كلاس 2، هذا كلاس 2 اكتيف ايموبيليزي فيه 4 ديال لي زيموبيليزاسيون ولا 4 ديال لي تيب ديال لي زيموبيليزاسيون. شنو هما لي زيموبيليزاسيون؟ حنا كنعرفو غير لي ماتيريال، حنا غنشوفو شي حاجه اخرى من غير لي ماتيريال. اول حاجه لي زيموبيليزاسيون نون فالور، حيت قلنا عندنا 4. الاولى لي زيموبيليزاسيون نون فالور، ce sont des immobilisations qui concernent مثلا يا اما لا كونستيتيوشن ديال لا سوسيتي، يا اما يعني اي حاجه متعلقه باللو دوسيي، ملي كتبغي تكري سوسيتي ولا شي حاجه ديال لانسكريبسيون في لي تاكس ولا لي ماتريكيلاسيون، يعني دوك الوراقي. هادوك الوراقي هما سوسون يعني ممتلكات ديال لونتربريز، حيت هما كيبينوا الملكيه ديالنا لهذيك الشركه وكيبينوا اننا حنا بروبريتير لهذيك الشركه، ولكن راه ما عندهمش قيمه. يعني سوسون دي زيموبيليزاسيون نون فالور. يعني باغ اكزومبل واش انا نقدر نبيع لاكارت ديالي، لاكارت ديالي كتبين الهويه ديالي، ولكن واش نقدر نبيعها ونشد في المقابل ديالها فلوس؟ لا. نفس الشيء بالنسبه لي زيموبيليزاسيون نون فالور، بحال سيرتيفيكا نيجاتيف، سياج سوسيال، établissement ديال لو ستاتي، لانسكريبسيون في لي تاكس، لي ماتريكيلاسيون ولا لافيلياسيون ديال لا سينيسيس. هادو سو سون دي كاتيجوري ديال لي زيموبيليزاسيون نون فالور. ليكزيرسيس كونطابل، شنو كاين ليكزيرسيس كونطابل؟ نورمالمون ليكزيرسيس كونطابل هو من 1 ان حتى ل 31 12 ان، ولكن راه ما كيهمش، يقدر يكون من مثلا من 1 6 البدايه ديالو ولا الفان ديالو عاوتاني في ديك 6 نيت. يعني ماشي بالضروره هو لاني سيفيل، لاني كونطابل ماشي هو لاني سيفيل. نكملوا لي زيموبيليزاسيون نون فالور. من بعد لي زيموبيليزاسيون نون فالور كاين لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، شي حاجه اللي هي نون توشابل. فيما تسمع لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل شي حاجه اللي هي نون توشابل، يعني راه ديال لونتربريز كتفوت عندها كثار من عام ولكن ما نقدروش نقيسوها. بحالاش بروفي براءة الاختراع باش حنا نقدروا نقيسوها. كنسمع براءة لا مارك، لا مارك ها هما راه شفتو هنا لي مارك ها مكتوبين ريشيرش ديفلوبمون، دوك الابحاث اللي كيديروا باش يجبدوا شي حاجه جديده، الدغوا ديالهم لي فون كوميرسيال. الفون كوميرسيال بطبيعه الحال باين هو لونسومبل ديال نورمالمون بحال الكليونتيل اشارونداج الى اخره. هذا هو الفون كوميرسيال. يعني كيفاش كنقولوا ليه فون كوميرسيال ساروت ولا كنقولوا ليه فون كوميرسيال السمعه. انا دابا غنبيع لك المكان، غنبيع لك حيت جا في السوق، غنبيع لك السميه. الا بعت لك القهوه فيها مثلا كافي جالاكسي، حيت راه الناس كيجيو ما كيعرفوش مولاها كيقولوا قهوه في كافي جالاكسي، اذا بعت لك لو فون كوميرسيال ديالي. الوغ من بعد لي زيموبيليزاسيون كاين لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. est un contrat qui se déroule dans le temps, qui ne traduit pas les flux de trésorerie. Entreprise a besoin de financement, كتكريي un titre. Entreprise عندها excédent de financement, كدير la souscription ولا كتشري دي تيتر. Alors les immobilisations financières هو l'ensemble ديال لي تيتر، كيل كو سوا لي تيتر، غيكون دي زاكسيون دي زوبليغاسيون الى اخره. يعني فيما تسمع لي زيموبيليزاسيون فينانسيير هما لي تيتر. هادوك لي تيتر يقدروا يكونوا اسهم، يعني دي زاكسيون. انا كيكون عندي اكسيون كنكون انا هو البروبريتير ديالو، الى يعني حطيته في السوق راه غادي نبيعو. هذا ملي كنكون عندي اكسيدون ديال الفينونسمون غادي بغيت نبيعو صافي ما بقى عندي ما ندير به، ولا هنا غادي نبيعو ولكن محتاج الفلوس. الا محتاج الفلوس غادي نبيعو باش نشد الفلوس. انا عندي واحد ليكسيدون، ما عنديش دابا بحال عندي اكسيدون، عندي فلوس موجوده بغيت نانفيستي فيهم كنشري دي زاكسيون صافي. راه العكس، راه هنايا لي ميتور ديال لاكسيون ملي كيكون بوزوان دو فينونسمون، محتاج انا الفلوس، الوغ غادي نبيع لي زاكسيون ديالي. ملي كنكون ما محتاجش الفلوس كنانفيستي في لي زاكسيون. نفس الشيء بالنسبه لي زوبليغاسيون، يعني سو سون دي زيليم. غير الفرق بيناتهم انهم هو راه ماشي تيتر دو بروبريتير، يعني ما نقدرش نقول انا كنمتلك. لوبليغاسيون هو سند. باغ اكزومبل انا كعلاقتي مع الدوله الا احتاجت فلوس كتجي عندي كتكري لي واحد لي تيتر ديال لوبليغاسيون بحال اعتراف بدين، ولكن هو سند على انها غترجع لي الفلوس اللي غنعطيها افيك دي كوبون، كيتسموا دي كوبون ولا دي زانتيغي. الوغ هنايا الا كنت يعني عندي بوزوان كنبيع لهذوك لي زوبليغاسيون، الا كان عندي اكسيدون راه كنشري لي زوبليغاسيون كنانفيستي فيهم. من بعد هذا هو لاكتيف ايموبيليزي. في نورمالمون ما نهضروش على وحده، خاصنا وحده اللي هي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. فين هما نورمالمون هنا راه خلطوا في شي حاجه بغيت نشوفوا، ياك نساوها ولا تمسحات ولا شي حاجه.
دونك انا خصهم واحد لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. هذا بلاتي حيتاش دابا الا جينا نشوفو ها هما هادو راه تابعين نورمالمون انكوربوريل نون فالور ها هما كوربوريل هما اللي بقاو لينا حيتاش غنعاود هضرنا على لي نون فالور قلنا هما دوك لي فخي اللي متعلقين كاع بسميتو كان بلا كونستيتيسيون ديال لي سوسيتي. هضرنا على لي زيموبيليزاسيون فينانسيير قلنا كيكونوا هما لي تيتر لي زاكسيون لي زوبليغاسيون الى اخره. هضرنا على لي زيموبيليزاسيون اللي هما انكوربوريل قلنا بحال لا مارك سميال بروفي الريشيرش ديفلوبمون الى اخره. اخر حاجه في لاكتيف ايموبيليزي اللي هو كلاس 2 هما لي زيموبيليزاسيون كوربوريل شي حاجه اللي ملموسه هما هادو اللي كتمثل الشركه تيران كونستركسيون ماشين ماتيريال دو بيرو ماتيريال ترونسبور. هادو هما لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اذا 4 ديال لي زيموبيليزاسيون في لاكتيف ايموبيليزي. دابا غندوزو لاكتيف سيركيلون. بالنسبه للكلاس ديال لاكتيف سيركيلون كتكون من 3 ديال الامور اللي هما باين ستوك تي في بي ولي كريونس 3 ديال الحوايج. لي ستوك سو سون دي زيليمون اللي هما انترفونون دون لو سيكل ديكسبلوطاسيون تو سكي كونسومابل ولا نون كونسومابل يعني تو لي زيليمون كيكونوا في هاد لاكتيف سيركيلون الغيست بواحد لا ديغي اللي هي انفيريور ا ان نون يعني اقل من عام سو ا سيركولي يعني كتكون واحد لا سيركيلاسيون ديالهم كيدخلوا يخرجوا في لونتربريز. كاين لي ستوك عباره عن ماتير بروميير فورنيتور مواد اوليه سلعه الى اخره. كاين لي كريونس هو واحد لا سوم ديال ديفيرون ديال لي بيرسون اللي هما ديبيتور يعني حنا كنتسالوهم يقدروا يكونوا كليون يقدروا يكونوا البيرسونيل ديالنا يقدروا نتسالوا ليطا يعني كاع لي كريونس ديالنا اللي غادي يخلصونا في اقل من عام. لي تي في بي سو سون دي تيتر بحال هادوك لي زاكسيون ولكن سو سون دي تيتر اون في دو رياليزي ان غان رابيد يعني كيتباعوا ويتشراو ماشي بوغ لانفيستيسمون. سي بون. من بعد ثاني عندنا لا تريزوري اكتيف هي الليكيديتي لا بونك لا كيس تشيك بوست يعني هادو هما الليكيديتي ايميديات غندخل غنلقى الفلوس هادي هي لا تريزوري اكتيف. من بعد كاين يعني لي زيليمون ديال باسيف لي كومبوزون ديال باسيف. حنا غنشوفو لي كومبوزون ديال باسيف عاد ندوزو لهاد لي زيليمون اللي غنهضرو عليهم. هادو نورمالمون بحال بغا يقول لك غنغوبلاسي غير لي زيليمون ديال لاكتيف فقط يعني نشوفو شكون هو لاكتيف ايموبيليزي شكون هو لاكتيف سيركيلون شكون هو التريزوري. نبداو بلاكتيف ايموبيليزي اي حاجه غتفوت عندك اكثر من عام. تيران يفوت عندك اكثر من عام ايموبيليزاسيون كوربوريل ملموس. باتيمون ايموبيليزاسيون كوربوريل. فيكول يعني ماتيريال ترونسبور ايموبيليزاسيون كوربوريل. ماتيريال دو بيرو ايموبيليزاسيون كوربوريل. ستوك ادريا كتكونسوما اكتيف سيركيلون. لو فون في لا بون تريزوري اكتيف. اسبيس في لا كيس تريزوري اكتيف. لي كريونس فيما كانت الكريونس راه في لاكتيف سيركيلون. اذا كما كتشوفوا ها هو كلهم سو سون دي زيليمون ديال لاكتيف. وهنايا كاين الكلاسمون ديالها حنا راه سحلناها. لي كومبوزون دابا ديال الباسيف عندك اول حاجه الفينونسمون بيرمانون. الفينونسمون بيرمانون فيه جوج ديال الحوايج فيه لي كابيتال بروبر وفيه لي تيت دو فينونسمون. فيه لي كابيتال بروبر يعني اما كابيتال ديالي من جيبي اما غيجيبو معايا لي زاكسيونير ولا فيه لي ديت يعني لي ديت اللي كيتسالوهم ليا الناس ولكن اكثر من عام ما غاديش نخلصهم في مده قليله يعني هادشي يعني فينونسمون بيرمانون سون دي ريسورس ريست دون لونتربريز واحد لا ديغي اللي هي سيبيريور ا ان صار من عام وفيها يا اما ريسورس ديالي بروبريتير ولا شي حاجه اللي هي ديت ماشي ديالي. من بعد كاين باسيف سيركيلون. باسيف سيركيلون فيه لي ديت ديال ليكسبلوطاسيون و لي ديت اور اكسبلوطاسيون. بالنسبه لي ديت ديكسبلوطاسيون هي اللي بالخدمه ديالي شي حاجه كنديرها ديما كنشري من عند فورنيسور خاصني نخلص الصالاري ديالي كيتسالوني كتسالني ليطا لي زامبو اي تاكس يعني اي حاجه كتسالها لي ديت ولكن اقل من عام بطبيعه الحال. بالنسبه لي ديت اور اكسبلوطاسيون سو سون دي ديت لي au cycle d'exploitation et moins d'un an ولكن كيكونوا متعلقين بلي زيموبيليزاسيون. هذا هما الانواع ديال لي ديت يعني باسيف سيركيلون سو سون دي ريسورس ولكن سو فورم دي ديت. يقدر يكون فيه فورنيسور يقدر يكون فيه ليطا كتسالني بيرسون كيتسالني لي زورغانيزم سوسيو كيتسالوني ديت سور اكيزيسيون ديال ليموبيليزاسيون تيل. لا تريزوري باسيف حتى هما سو سون دي ديت ولكن تري كورتير يعني خصنا نخلص اقل من شهر يعني واحد المده اللي هي صغيره. اذا لي كومبوزون ديال الباسيف هما هادو يعني واحد الطابلو اللي غادي يقول لنا اش فيه لاكتيف فيه الباسيف. تعرفنا على لاكتيف فيه 3 ديال كلاس 2 3 5. لاكتيف ايموبيليزي اللي فيه 3 ديال الانواع 4 ديال الانواع لي زيموبيليزاسيون نون فالور كوربوريل فينانسيير. لاكتيف سيركيلون فيه 3 ديال الانواع لي ستوك كريونس كليون لي تي في بي.
تيتر ولا تريزوري اكتيف فيها لي بنك ولا كيس. من بعد باسيف فيه فينونسمون بيرمانون، فيه لي كابيتال بروبر لي ديت، والباسيف سيركولون فيه لي ديت او اوتر ديت او تريزوري باسيف. الوغ عندنا 1er janvier l'exercice 1, la situation passive, elle est passive de l'entreprise ABC se présente comme suit. Un de capital, emprunt auprès d'une banque d'une durée de 5 ans, dette envers fournisseur, des taxes envers l'État. Reclasser les éléments du passif. Le capital, il faut qui confie le financement permanent. Il y a les capitaux propres. Emprunt, غادي نخلصوا في واحد المدة كبيرة 5 ans. يعني les dettes de financement اللي غيكونوا بطبيعة الحال أكثر من عام. غيدخل في les dettes de financement. حتى هو financement permanent. Les dettes de fournisseur غنخلصوا في أقل من عام. Alors أقل من عام غيكون في الباسيف سيركولون sous forme de dette. Les taxes حتى هما sous forme de dette غيكونوا في الباسيف سيركولون. Alors كما كتشوفوا كلهم في الباسيف. هذا في الفينانسمون بيرمانون بالضبط الكابيتال بروبر. هذا لي ديت دو فينانسمون في الفينانسمون بيرمانون. الفورنيسور في الباسيف سيركولون و ليطا حتى هي في الباسيف سيركولون. هنا بحال إلا غادي نقادو داك لو بيلون ديال قبيله يعني كيفاش كيتقاد. اش عندي فيه؟ عندي لي زيليمون ديال لاكتيف. هذا راه اكتيف ايموبيليزي. هنا راه غير فوت دو طاباج. اكتيف ايموبيليزي فيه تيران باتيمون ماتيريال ترونسبور ماتيريال دو بيرو. إلا لاحظتو هادو كلهم ايموبيليزاسيون كوربوريل توشابل. لاكتيف سيكولون فيه جوج ديال الانواع قلنا، و تريزور اكتيف فيه البنك كيس. انا غير لي مونطون اللي حطينا فقط يبيع. باش فهمو اكثر غندير واحد لابليكاسيون غادي نصحوها هنايا يعني نغوكلاسيه الكلاسمون ديالها ونديرو ليها الخدمه ديالها. الوغ شوف معايا مثلا هاد لي زيلمون اول حاجه خصني نغوكلاسيهم. انا غنقولهم لكم بزاف بلا ما نشوفوهم يعني بلا ما نشوف الكوريكسيون. كابيتال غيكون في الفينانسمون بيرمانون يعني مع الكابيتال بروب يعني كلاس 1. تيران كلاس 2 في لاكتيف ايموبيليزي بالضبط ليموبيليزاسيون كوربوريل. الباتيمون حتى هو لاكتيف ايموبيليزي كلاس 2 ليموبيليزاسيون كوربوريل. ماتيريال حتى هو ديفيرد ماتيريال ديالو حتى هو ماتيريال انفورماتيك حتى هو يعني هادو كاملين في لاكتيف ايموبيليزي. ستوك ديال مارشانديز اكتيف سيكولون. ستوك ديال لومبالاج اكتيف سيكولون. لو فون ديال كاين في لا بونك تريزوري اكتيف. لي سبيس في لاكيس تريزوري اكتيف. لي كريونس كليون في لاكتيف سيكولون كلاس 3. لي ديت دي فورنيسور يعني اقل من عام غيكون في الباسيف سيكولون كلاس 7. لومبران ا لون تيرم يعني في الريسورس اكثر من عام غيكون في لي ديت دو فينانسمون بالضبط في كلاس 1 عفوا كلاس 1 اللي هو الفينانسمون بيرمانون. ولي تاكس يعني الدوله كتسني دي تاكس في اقل من عام غيكونوا في الباسيف سيكولون. دي زاكسيون اشتي بور لو بيت دو رياليزي ان غان رابيد هادو هما لي تي في بي. كيما تسمع لي زاكسيون بور ان غان رابيد هو لي تي في بي غيكونوا في كلاس 3. الوغ هذا الريبلاسمون شفتو هذا الريبلاسمون ديالهم راه وقفوا الفيديو غتفهموا اكثر. وهذا ليطابليسمون ديال البيلون ديال الكلوتور. شنو كيوقع هنايا؟ انني غنحسب لاكتيف وغنحسب باسيف ما غنلقاش ليغاليتي. غنلقى انه مثلا لاكتيف كبر من الباسيف. غادي نشدو لاكتيف هذا المونطون غنقسم منه التوتال ديال الباسيف غيعطينا واحد المونطون موجب ديال 77307. هذاك المونطون موجب كيتسمى ريزولتا نيت. يعني هاد الريزولتا نيت انا كنزيدو كنحطها تحت الكابيتال. كل قلت العكس الباسيف هو اللي كبر من لاكتيف نفس الشيء غناخد لاكتيف ناقص الباسيف ولكن غيعطيني بالموا وغنحط الريزولتا بالموا بالناقص. ايوا صافي ها هي لو بيلون فينال ديالنا في هاد العام. اذا هذا هو البيلون. نتمنى يكون فهمتوا الدرس ديال البيلون. كان معكم الاستاذ مراد عيدر فيديو متعلق بلا ميسيون ديال البيلون. الا كاين شي سؤال حطوه في الكومونتير. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم. لي كومونتير زوينين يعجبكم الفيديو. ابوني للقناه باش يوصلكم كل جديد. مشاهده ممتعه الى اللقاء.